ابتعدت عن الشعر يمكن سنة حولية، والحقيقة ودي أبعد عنه بالكلية. مرحبا يا هذيل تونس رحب ما هو عادي، ليلنا يا هذيل تونس ليل ما جا زيه، لو بكيفي لنتقل ذا الليل وانصى تونس وانبسط وعيش جوي واخذ الجنسية، لو بكيفي لنتقل ذا الليل وانصى تونس وانبسط وعيش جوي واخذ الجنسية، تونس الخضراء تناديني وانا ناويها مير اظن هذيل مكة ما تفرط هي. اما القصيدة يقول يا ضيوف هذيل يا هذيل ويا ضيوف هذيل والمحفل سلام، جيت اسلم رد والتسليم واعده جميل، واقبلوا مني قصيدة ما توفي في المقام، وش اسوي قدركم ماجد وانا شعري قليل، والله لو الشعر نحر جمال ومنصب خيام، لقت شعر راسي على ربعي وانا ماني بخيل، واشعل النيران واثني قد مردوم السنام، واتهلل واطلق الترحيب من بال طويل، لكن الشعر انتطاع احساس وشعور وكلام، يمكن يسيل الشعر من فمك ولا ما يسيل، رحت ادور للمعاني والصور بين الحطام، ما تقول الا مضيع حاجه يدور بليل، لين جبت الدره عن اهل القصايد يا سلام، واتحدى واحد منهم يجيب لها مثيل. رحت ادور للمعاني والصور بين الحطام، ما تقول الا مضيع حاجه يدور بليل، لين جبت الدره عن اهل القصايد يا سلام، واتحدى واحد منهم يجيب لها بديل، شاعر عشوائي ولا والله ما احب النظام، ولا قفلي غير صالح كامل، شاعر عشوائي ولا والله ما احب النظام، واتبع عقلي وتفكيري ولا اتبع الدليل، ولا وقف لي غير صالح كامل وربط الحزام، وشاهري لي لمعته في موتري صبحا وليل، ولا وقف لي غير صالح كامل وربط الحزام، وشاهري لي لمعته في موتري صبحا وليل، لين صرت اغطي اللوحه بشيء من العسام، بعدها ما همني واقول صور يا جميل، ماني اشعر خلق ربي والشعر شرق وشام، بس برضه لنظمت القافيه ماني قليل، محترم وابوي علمني وصول الاحترام، سقم للعدوان لكني مع الطيب حليل، من هذيل اللي سوات النور في كبد الظلام، لابت ان تصنع على الدنيا بطل في كل جيل. الكرامه طبعنا ناس كرام من كرام، والظفر والفزعه العظمى وتقديم الجميل، الدخيل اليانصة نسهر ويرتاح وينام، لين يصبح كنه إلا ضيف ما كنه دخيل، بالحرام اللي يروق في حمانه بالحرام، ربيع الهذلان دمها دون ناصيها يسيل، بالحرام اللي يروق في حمانه بالحرام، ربيع الهذلان دمها دون ناصيها يسيل، يا حبيبي كان ودك في حياتك ما تضام، استعن بالله وناسب لك سنافي من هذيل، الشجاعة عندنا والسيف من دون الملام، كم عدو جاء وشبنا عليهم الفتيل، يا هبيل انحش بروحك سيفنا يقطع قوام، وش تسوي عند عجلين الضرائب يا هبيل، وش تسوي عند عجلين الضرائب يا هبيل، تدري احنا من نكون احنا اهل الصف الامام، تدري احنا من نكون احنا كعام المستحيل، تدري احنا من نكون احنا نظيم ولا نظام، عن شموخ العزلة والله ما نرضى بديل، اعتلينا بالفخر والعز من فوق الغمام، صوتنا فوق احصنتنا ضيع اصوات الصهيل، واحتمينا حدنا بالرمح للشهب والحسام، واحتدينا عايل عال وحلف مع دعيل، ابرهه جانا بفيل وجرب طعون السهام، وانهزم من فضل ربي والوقايع بالدليل، ابرهه ما هو بصاحي فيه غزله وانفصام، الغبي بيطلع الهذلان من مكه بفيل، احتمينا حدنا بالرمح للشهب والحسام، واحتدينا عايل عال وحلف مع دعيل، ابرهه جانا بفيل وجرب طعون السهام، وانهزم من فضل ربي والوقايع بالدليل، ابرهه ما هو بصاحي فيه غزله وانفصام، الغبي بيطلع الهذلان من مكه بفيل دون قاصر في الحشام، العذر منكم يا حشام، اعتقد من حقي افخر في نسب ربعي هذيل، جعلني لان كان بنقص في مواجيب الكرام، ينكسر ساقي ولا عاد انظم الشعر الجزيل. بعدها يا مرحبا في حفله الربع الكرام، حفله تجلى عماس الراس والقلب العليل،
بعدها يا مرحبا في حفلة الربع الكرام، حفلة تجلى عماس الروح والقلب العليل. أرسلوا لي بالعزيمة ثم شديت الحزام، فوق فكسارة ورده عبد اللطيف بن جميل. لمعة اصطبه لي أخطم عليك ابن الحرام، طلقة الرشاش أبو شعله لي انطلقت في ليل. أرسلوا لي بالعزيمة ثم شديت الحزام، فوق فكسارة ورده عبد اللطيف بن جميل. لمعة اصطبه لي أخطم عليك ابن الحرام، طلقة الرشاش أبو شعله لي انطلقت في ليل. لين حولت الشرايع يا مسلم يا سلام، من شفان جد العذية ماشيين قبل المقيل. وقبلوا مني قصيدة ما توفي في المقام، وش يسوي قدركم واجد وأنا شعري قليل. سلامتكم.